بناء على الاجتماع الذي عقدته لجنة الانتخابات الرئاسية في 4 من ظهر اليوم، وإذ عرض على اللجنة خطابي وزارة الخارجية بشأن جنسية المغفور لها بإذن الله السيدة نوال عبد العزيز نور والدة السيد محمد حازم صلاح أبو اسماعيل، فقد قررت اللجنة إصدار البيان الآتي: بتاريخ 30 من مارس سنة 2012 تقدم السيد محمد حازم صلاح أبو اسماعيل بأوراق ترشحه لرئاسة الجمهورية، وقدم سيادته إقرارا بعدم حمله أو أي من والديه جنسية دولة أخرى خلاف الجنسية المصرية، وإقرارا آخر بعدم حمل زوجة سيادته لجنسية أخرى. بتاريخ 31 من مارس أرسلت اللجنة كتابين لوزارة الداخلية والخارجية للاستعلام منهما عن جنسية المرشح المذكور ومرشحين آخرين وجنسية والديهم وزوجاتهم. بتاريخ 3 من إبريل ورد كتاب مصلحة الجوازات والهجرة والجنسية يتضمن أن السيدة نوال عبد العزيز نور والدة السيد محمد حازم صلاح أبو اسماعيل تحمل جواز سفر أمريكي رقم 500-611-598 وأنها استخدمته في عدة سفريات من وإلى مصر. بمعاودة الاستعلام من وزارة الخارجية بناء عن هذا الكتاب، ورد اليوم كتابان من وزارة الخارجية يتضمن أولهما أن وزارة الخارجية الأمريكية أفادت بأن السيدة نوال عبد العزيز نور حصلت على الجنسية الأمريكية في 25 من أكتوبر لسنة 2006. وتضمن الثاني صورة من الطلب المقدم من المذكورة للحصول على الجنسية الأمريكية. قررت اللجنة ضم تلك المكاتبات لملف ترشح السيد محمد حازم صلاح أبو اسماعيل واختاره بها. تم اختار السيد أيمن إلياس وكيل المرشح بمضمون كتابي الخارجية لعدم رد المرشح على هاتفه النقال المعطي رقمه للجنة.